اهلا بيكم في قناة لولي بابس. قصتنا النهاردة بتحكي عن ولد صغير لطيف جدا، وكانت شغلته انه يصالح الناس على بعضها، وكان عنده جناحات وكان يقدر يطير. وكان في يوم عادي جدا قاعد على سطح بيت من البيوت، وجات له رسالة ان في جد وجدة متخاصمين ولازم يصالحهم، وكان معاه اسهم الحب اللي بيرميها بالرمح بتاعه. وكان الولد ده اسمه صالح. وفعلا صالح خد سهم من الأسهم دي ورماه على الجد، وخد سهم تاني ورماه على الجدة، والجد والجدة رجعوا يكلموا بعض تاني. وفضل صالح يطير من هنا لهنا، وبعدين جاتله رسالة تاني إن في واحد بيدور على حب جديد، وكان في واحدة لازم هو يحبها. وبعدين صالح رمى عليه سهم الحب، وفعلا جه في مالك. وبعد كده خد السهم التاني علشان يرميه على حبيبة مالك، لكن في فراشة ساعتها عدت من قدامه وشغلته، ورمى السهم بالغلط، والسهم جه على مالك برضه. وفي الوقت ده مالك لقى مراية قدام محل، وراح وأعجب بنفسه جدا، وكده مالك بقى بيحب نفسه. وكان مالك معجب بنفسه جدا، وقاعد يجيب في لبس جديد وبرفان جديد، وما كانش مالك مهتم بحبيبته خالص، لانه ما حبهاش، والسهم ما جاش فيها، السهمين جم فيه هو. وكان بيجري مع نفسه وكان فرحان جدا، وكان بيحاول صالح طول الوقت انه يشد سهم من الاسهم دي، لكن ما كانش بيعرف. وصالح وقف قدام المراية تاني، وكان معجب بنفسه جدا، وكان معجب بشكله جدا، وحاول صالح يفضل وراه انه يشد السهم، معرفش. وراح مالك المسرح وفضل يرقص مع نفسه، وكان بيحب نفسه جدا. وصالح كان بيفكر يعمل معاه ايه، وحبيبته كل شوية تعدي من قدامه وهو مش شايفها. بعد كده صالح جات له فكرة انه يجيب مراية صغيرة ويربطها بخيط، ويفضل يسحب بيها مالك ناحية حبيبته، لكن الموضوع منفعش. وبعد كده مالك اتهيأله ان في حد شبهه بالظبط اللي هو بيحبه، وكان بيشاور له من بوابة وجري عليها، والبوابة دي بوابة خيال مالك. وراح صالح وراه ودخل جواها، ولقى ناس كتير جدا شبه مالك وكلهم بيحبوا بعض.
وطبعا حاول صالح تاني انه يشد السهم لكن معرفش، وفضل تايه في خيال مالك لغاية ما مالك خرج من خياله تاني، وطبعا صالح خرج وراه. لكن في الوقت ده مالك كان فوق سطح بيت، وتهيأله ان اللي بينادي عليه ده واقف تحت في الشارع، ومالك كان عايز ينطله، لكن صالح في اخر لحظة انقذه ومسك السهم وقدر ان هو يشد مالك لورا. وبعدين صالح بص لقى فعلا انه قدر يشد السهم وكان فرحان، لكن كان بيدور على واحدة علشان مالك يحبها. بص صالح لقى واحدة جاية وقرر انه يرمي عليها سهم الحب علشان مالك يحبها وعلشان يبقى عمل شغله صح. لكن الرسالة كانت بتقول واحدة تانية خالص. وصالح في الوقت ده عدل الرسمة بتاعت البنت وخلاها شبه البنت اللي واقفة. وبكده صالح يبقى عمل شغله ومالك ما بقاش يحب نفسه وبقى يحب، وبكده مالك هيعيش بسعادة، وكان صالح فرحان جدا انه عمل ده. وبكده تكون خلصت قصتنا النهاردة. ياريت تكون عجبتكم، ياريت اللي ما اشتركش يشترك في القناة وفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد، وياريت تعمل لايك وما تبخلش علينا بتعليقك الجميل.